واش الاخوان، السلام عليكم، كي دايرين؟ هادشي هو هذاك، كما تكونوا مزيانين. ديال هاد البلاصة كما شفتوا في الفيديو الاولاني، واحد البلاصة ديال الناس تيجيو تيديروا الرياضة هنايا حدا الواد. ها هو الواد اللي ها الما غادي مع راسو تيتلج، مازال البرد. راه القضية زينة هنا تبارك الله، اللهم بارك. ها هو شوية البرد ديال بصح. اي حاجة هنايا ما تستغربش انك تصادفها، surtout في هاد الغابات ديال هنايا. هنا كيشرحوا لك البلاكه ديال الشجر ديال ال octopus. بالنسبة لهاد البلاصة هادي راه تقدروا تصادفوا فيها اي حاجة. كنهضر على الحيوانات، يعني بالامكان الواحد يتلقى هنا دوك الحيوانات اللي ما كيطيحوش لك في بالك، راه ممكن تلاقاهم هنايا. كاين هنا الغزال، كاين هنايا عطا الله، كاين هنا. المهم بنادم يكون راد بال راسو ويعرف شنو كيدير وصافي. كلشي ممكن توقعو هنايا، ممكن تلاقى هاد الغابات عندهم حيوانات قراب، وكاينين الديور، راه الديور كاينين قرابين هنايا. هذا هي واد عادي، وكاينين الديور ها هما راه الديور كاينين ها تما، الديور حبال وهادشي. الناس ها هما الديور، ها هي دار وحدة أخرى، ها هي هنا. الديور كاينين قراب، ولكن الحيوانات راه موجودين، غير هما عندهم ديك الفكرة ديال أن الحيوانات راه صديقة للإنسان، وهما ما عندهمش مشكل. وتكونوا déjà شفتوا راه كاين اللي أصلا كيحط لهم ماكلة قدام الدار، شي حاجة بحال هكاك، باش كيجيو تياكلو فيها تيزيدو. ها هي بحال هاد البلاكة هادي، بحال هذا، نتوما جيو شوفو معايا. ها هو هاد السنجاب هذا، ها راه موجود. ها هو هذا سنجاب، هذا راه كيجي حتى لباب الدار كاع، ساكن لك حدا الدار، راه ما عندوش مشكل، ما عندوش هو مشكل، هو واخد الحرية ديالو كوم يلفو هنايا، والناس ما عندهمش مشكل وعادي عندهم. صراحة شي حوايج زوينين كتشوفهم في هاد البلاد هادي ما شاء الله، حوايج زوينين بزاف تقدر تشوفهم وغادي يعجبوك، يقدر يصدموك كاع. واخطر ما كاين، اخطر ما كاين هو هاد الطريق هادي، هاد التلج هذا بحال هكاك، اخطر ما كاين تقدر توقع عليك. بحال هاد اللعيبات ما كنصحش شي واحد يمشي تخليهم. ها انتم شتي كيبان لك الثلج بحال هكا، ما كنصحكش تمشي ليه. هذا راه بدا كيريب، ما تمشيش تخليه بحال هذا، ما يمشيش ليه الواحد، حيت راه كيبان لما وسط، تقدر معاه تحط الرجل الاولى الثانية تموتها بالبرد، مكاينش اللي يسيق لك الخبار هنا. هنا اي حاجة بغيتي ديرها ما كاينش اللي غيتحمل عليك المسؤولية لراسك، تحمل المسؤولية ديالك، اي حاجة بغيتي ديرها ديرها، كاين انت اللي غتحمل المسؤولية ديال راسك، ما كاينش اللي غادي يعقل عليك. كنسمع شي حاجة، نمشيو نشوفو شنو داكشي كاين تمايا. كتسمعو ياك؟ معليش ما نخافوش، معليش كاين الناس هنايا. عطا الله الناس هنايا. هذا ما ديروش، هذا راه ودني كيجمدو، ما ديروش، ولكن ودني كيجمدو ما بقيتيش تحس بيهم. واحد السم، واحد البرد كيدخل بحال دابا في هاد الاجواء هادي. دابا يلاه بدا الظلام، قرب الظلام، قرب الظلام يطيح. وهاد الوقيته تيكون البرد الزايد، تيكون البرد مضوبل، ماشي بحال النهار مازال كاين الشمس. دابا راه البرد ديال بصح. الواحد هو اللي يجمع راسو. كنا حنا نمشيو نشوفو، رانا شاد التليفون بليد، عرفتي راه هاد البرد، اللهم بارك. مع العلم داير ليغون، ها بالك انت ما ديرش ليغون وتهز التليفون. شات ليد. شوفوا شنو كاين باقي في داك الخير. وديما غادي بحالنا. فوالا راح الدنيا زينة والله العظيم. شي كتخرج من هنايا ما تبغيش ترجع، تبغي تبقى هنا. الدنيا مزيونة تبارك الله. هنايا كاين فين يلعبو الوليدات، كاين كاع الأمور. الناس ساكنين هنايا حدا الواد كاع. هنا مازال الدنيا زينة هنايا شوية. مكاينش تسهى ولا تشوف شي بلاصة أخرى، ولا تشوف قدامك وتحدي راسك وتعرف فين تحط الرجل. مكاينش زعما تغفل تغفل ترقي. تغفل هزك الماء، هي تغفل هزك الماء. تخيل معايا دابا دير شي طيحه في داك الماء، ها هو تدير دابا شي طيحه في داك الماء، ويلي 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 واحد البرد والله تتجمد قبل ما توصل. يا ربي السلامة. هاكاك البلاصة هادي فيها البلاصة فين كيلعبو الوليدات. داروا لي الكريسات هنايا، يقدر الواحد يجي يتغدى هنايا مع الوليدات ديالو، ما عندوش مشكل، عادي جدا. espace زوينة sécurisée، يعني كلشي. وهذا مكان صراحة البرد راه صعيب. الكاميرا مضبة دخلها البرد، مسكينة دخلها البرد مضبة. OK خصني نقطع هاد الفيديو حيت خصني ندخل التليفون نشوف شي حوايج، نشوفو فين وصلنا في ال Maps. ياك ما بعدنا بزاف. هنايا اي حاجة تقدر توقعها هو داك الواد. هايا هادي بلاصة، هذا الواد ديال الكسندريا، بلاصة زينة يقدر يجي ليها اي واحد. صراحة هنا الجو يا سلام، تخيل معايا تكون الشمس وما يكونش هاد البرد هذا، الثلج هذا، وتجي لهاد البلايصات شحال غتكون زوينة. ايوا انا غنقطع هاد la vidéo، من بعد ندير شي فيديو اخر في بلاصة اخرى زوينة بحال هادي. So خليونا شي commentaire زوين، اللي مازال ما اشتركش يشترك معنا. كملوا بعدا واحد 100 abonnés عما قارب باش خليونا نديرو des lives. ايوا ولا كتعرفوا شي واحد ساكن هنايا في فيرجينيا ولا قريب، صيفطوا ليه la vidéo، بارطاجيو معاه، اللي ما عارفش بلايص فين يدور ولا فين يتسارى. المهم هادي راه بلاصة زينة تستاهل يجي الواحد يدور فيها. يلا على بركة الله، انتم تما.